يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، اللهم أمن علينا من فضلك وترفع عنا المعاصي وترزقنا الهدى والسداد، اللهم اجعلنا من الأمم التي لك شاكرة وبك مؤمنة، ولا تحرمنا بذنوبنا وخطايانا يا الله من الغيث، وبارك لنا فيما أنزل منه واجعله نماء في أرضنا وخيرا في نفوسنا يا رب العباد يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب لك الحمد والشكر على هذا المطر، ونسألك يا إلهي أن تجعله بركة لنا في أرضنا وفي نفوسنا يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب ربنا واغسل خطايانا يا الله كما تنقي الثوب الأبيض من الدنس يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب لك الحمد والشكر على هذا المطر، ونسألك يا إلهي أن تجعله بركة لنا في أرضنا وفي نفوسنا يا الله. اللهم كما غسلت هذه الأرض بهذا المطر، فاغسل قلوبنا ونقنا من الخطايا والذنوب والآثام كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم أني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي، إنك أنت الغفور الرحيم. يا رب ارحمنا ولا تبتلينا، وارزقنا خيرا كثيرا يا الله يا رب العباد. اللهم صل على محمد وآل محمد.